السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين وأغلى متابعين. معاكم إيمي حكيم من قناة مطبخي كل اهتماماتي. فيديو النهاردة جايبه لكم وصفة جميلة جدا. النهاردة فيديو لحل مشكلة بتواجه قطاع كبير جدا من الناس، يعني رجال نساء شباب. المشكلة دي أو طبعا الجيوب الأنفية عموما مش بتقتصر على حد، يعني ناس كتيرة جدا بتعاني منها. النهاردة جايبه لكم وصفة هايلة جدا جدا، وهي لعلاج الجيوب الأنفية والشخير. يعني من النهارده مش هتعانوا من المشكله دي، وصفه فعاله جدا ومجربه. بس حابه قبل ما ابدا الفيديو حابه ارحب بيكي. لو انت اول مره تشوفي قناتي اهلا بيكي، نورتيني. يا ريت تشتركي في القناه وتفعلي الجرس علشان توصلك اشعارات الفيديوهات الجديده اول باول، وتكوني اول واحده تشوفيها باذن الله. ولو سمحتي لو عجبك الفيديو يا ريت تدوسي لايك للفيديو دعما منك للقناه. يلا بينا حبايب قلبي نبتدي مع بعض وصفتنا. الوصفه بتاعتنا بسيطه جدا وسهله، وهي بثلاث زيوت. الزيوت دي لازم تكون اصليه. يعني الوصفه دي هايله جدا، والنهارده يعني جايبه لكم وصفه مجربه ومضمونه، وبعد ما تجربوها مش هتعانوا من المشكله دي نهائيا. اول حاجه معانا هنستخدمه في الوصفه الاولانيه، هي عباره عن وصفتين هتعمليهم في خلال اليوم وتستمري عليهم لمده اسبوع، وبعد كده هتنتهي المشكله دي نهائيا. اول زيت هنستخدمه هو زيت النعناع. زيت النعناع له ريحه نفاذه رائعه جدا، بيريح النفس، وكمان يعني رائعه جدا. والزيت ده بيبقى موجود عند العطار وهو زيت النعناع. زي ما انتم شايفين ده زيت النعناع، لازم يكون اصلي. طب هيبقى اصلي ازاي يا ايمي؟ هنقول للعطار احنا عايزين زيت نعناع اصلي، وهو هيديكي الزيت الاصلي. زي ما انتم شايفين ده اول مكون معانا وهو زيت النعناع. عايزه اقول لكم ريحته هايله جدا نفاذه، بيعالج الجيوب الانفيه، رائع جدا. تاني حاجه هنستخدمها كوبايه من الميه. هنحتاج كده كوبايه من الميه تكون مغليه ويعني دافيه، تسيبيها لحد ما تدفى. وبعد كده هنبتدي نفتح كده الزيت، ونبتدي طبعا ناخد منه قطرات. زيت النعناع جميل جدا، من الحاجات الرائعه واللي بيدي نتائج هايله جدا في علاج الجيوب الانفيه، بيفتح مجرى التنفس، رائع جدا. زي ما انتم شايفين هناخد كده من زيت النعناع اهو 4 قطرات بس كده، وهنبتدي نجيب المعلقه ونبتدي نقلبهم كويس جدا. هنمزجهم كويس بالشكل ده اهو، زي ما انتم شايفين. كل اللي احنا عملناه حطينا على كوبايه دافيه 4 قطرات من زيت النعناع، وطبعا الميه دي تكون سخنه وتدفيها. وبعد كده كل اللي انت هتعمليه او كل اللي انت هتعمله، اي حد بيعاني من مشكله الجيوب الانفيه او بيشخر بالليل يجرب الطريقه دي. هنبتدي كده نقفل ناحيه من الانف ونبتدي نستنشق. عايزه اقول لكم نفاذه جدا، بتفتح مجرى التنفس، قويه جدا، بتريح النفس. ولو يعني في بلغم بتلاقوه بينزل. يعني وصفه هايله جدا جدا جدا. كل اللي احنا هنعمله هنقفل ناحيه كده ونستنشق 6 مرات من الناحيه دي، وبرده الناحيه التانيه نقفل كده. قويه جدا، اتمنى ان انتوا تجربوها، تعملوها مرتين في اليوم. دي اول وصفه. تاني وصفه وهي بنوعين من الزيت. نوعين من الزيت رائعين جدا برضو، بس برضو لازم الزيوت دي تكون اصليه. اول زيت حبه البركه، وده بيتجاب من عند العطار، ولازم نشترط على العطار ان تجينا زيوت اصليه. وده بيبقى طبعا متوقف على العطار يكون امين، فلازم يكون عطار موثوق فيه. هنقول له عايزين زيوت اصليه. اول تاني زيت هنستخدمه هو زيت حبه البركه. والزيت اللي بعد كده وهو رائع جدا ومدهش ومن الزيوت الفعاله زيت السمسم. هناخد الزيوت دي وهنمزجهم مع بعض بس بنسب متساويه. يعني هناخد هنا نص معلقه وهنا نص معلقه وهنا معلقه وهنا معلقه، ونبتدي نمزجهم كويس جدا مع بعض. وهنبتدي بعد ما نمزجهم هنيجي كده من عند الانف من هنا، هنمسح مسحه بسيطه من هنا ومسحه بسيطه من هنا.
دي بتريح جدا، بتخليكم تناموا نوم هادئ، بتفتح مجرى التنفس، بتريح جدا، مش هتعانوا من الشخير ولا الجيوب الانفيه. علاج فعال، اتمنى ان انتوا تجربوه. وده فيديو النهارده اقوى وصفه لعلاج الجيوب الانفيه والشخير. اي حد بيعاني من المشكله دي هيعرف قد ايه انا فدته بالوصفه الفعاله دي بعد التجربه، والتجربه خير دليل. الوصفه دي ناس كتيره كانوا بيعانوا من الجيوب الانفيه وتخلصوا من المشكله دي بالوصفه القويه دي. وده فيديو النهارده يا حبايب قلبي، اتمنى تجربوا الوصفه، وان شاء الله باذن الله هتنال رضاكم. وطبعا هنتظر ارائكم في الكومنتات زي ما عودتوني، وان شاء الله باذن الله انا واثقه انها تعجبكم وهتجيب نتيجه هايله جدا معاكم زي ما انتم متعودين معايا يا حبايب قلبي. كل وصفاتي الحمد لله مجربه، وده باشادتكم لما بتجربوا وبتتاكدوا من الوصفه ومصداقيتها. ان شاء الله باذن الله هتتخلصوا من اي مشكله بتعانوا منها، سواء كان الشخير او الجيوب الانفيه. وده فيديو النهارده يا حبايب قلبي، اتمنى لو عجبكم يا ريت تدعموني بلايك، ويا ريت نشير الفيديو لكل اصحابنا بنيه الافاده. وكنت معاكم إيمي حكيم من قناه مطبخي لكل اهتماماتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.